هيدا فات عند صاحبه عنده خنزير له ثلاث اجرين، قال ال hypothèse مبينه. قال له: شو قصة الخنزير؟ قال له: هيدا بالزمانات احترق بيتي، فات خلصني، خلص مرتي، خلص ولادي. قال له: ليش له ثلاث اجرين؟ قال له: بيني وبينك عندك خنزير مثل هيك ما لك قلب تاكله فرد ضرب. الواحد راح يطلب وحده من بيو، قال له: بيا بديش بنتي تقضي حياتها مع واحد مبهول. قال له: كرمال هيك جاي اخذها من عندك. واحد مات، طلع على السما، قال: ربنا هون مفاولي. نزل تحت على جهنم، قالوا له: هون في شو واسعه. قال لهم: يا الفوق يا لتحت، عند مرتي مش راجع. قال له: هيدا الجامل بس تقول له كتر خير الله بيمشي، بس تقول له امين بيوقف. طلع الجامل، كتر خير الله، مشي الجامل. قرب على الهوار، نسي ايش بده يقول له، بلش السلام عليكم، بلش يصلي، وصل على اخر الهوار، قال امين، وقف الجامل. كتر خير. عم يتعشى عند صاحبه، قال له: يا زلمه، ايش بو الكلب عم براقبني كل ما عم باكل؟ قال له: شيء طبيعي، عم تاكله بصحنه. الواحد وقف قدام ملحمه، في بسينه مياو مياو، لما كب لها شوية فتيلي، كب لها. بعد شوي مياو مياو، محرمة كب لها شوية كفته، كب لها. مياو مياو، محرمة كب لها شوية تابلي. بعد شوي قال له: حي معطيني حقهم. قال له: خصني عم ترجم له.